بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله الله يفتح عليك. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله هذا الجمال، هذا الجمال. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم بسم
أستاذ ما شاء الله يا بعيد بارك الله في صوتك ما شاء الله. أولئك
अच्छा लेटा बंद कर नेट बंद الذين يقيمون الصلاة ومما أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى وللآخرة خير لك وسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ووجدك عائلا فأما